صحتين وهنا. على قلبك. صحتين صحتين كلي. ارجيني وشك، يا اللهم صل على النبي، خزيت العين. والعافية. على الجواز حليانه وصاير وشك مثل طبق البنوم. على الجواز حليانه؟ ليش كيف كنتي شايفتيني من قبل؟ يعني كيف ريال؟ انا بحب امزح معك، ليش عم تنقرصي؟ كيلو كيلو مشان الله، امزكي بتحب تاخذ وتعطي كثير. ايش بكي فريال؟ عن جد كثير حليانه يا ضرسان. شفتيها. فريال بيناتنا يعني عملي لك همه وجيبي لنا ببو. ببو؟ لك لك شو الحكي اللي عم تحكيه يا امزكي هلا وقت هالحكي؟ شوفي يعني اذا جبتي ببو. لك بعد الكبرى جبه حمراء انت الثانية معقولة؟ وبعدين غير هيك يعني مو انت على حساب داي وبتفهمي؟ طب يا حبيبتي ما بتعرفي ان الله على كل شيء قدير؟ لك وعلى هالحكي عن جد عن جد لسان البني ادم شختي خلص. ما عم بتفوت بمخي، قال شوف ريال خانم بطلة لحلقة. يو شبكن انتو وياها استلمتوها للمخلوقة؟ بعدين فريال كل عمرها حلوة مو بس هلا. شفتي مثل ما قلت لك انك حليانه كثير، اللهم صل على النبي. لك تقبري قلبي يا امزكي. ماشي امزكي، انا نفقت الدور والباقي عليكي. روحي ان شاء الله بتتجوزي، ومن اول يوم بتتجوزي فيه بتجيبي اولاد بتحبلي وبتحطيهم بالعتبه وبتعديهم بالقصبه وما بتعرفيهم الا من طبعك. الهي عجل بنصيبك يا امزكي. امين يا رب العالمين. ان شاء الله وانت طالعه من هون بتتفركشي بالعالم.